السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى في القناة ديالنا متخصصة في دروس المحاسبة لا كونتابيليتي جينيرال. نعتذر عن التأخر عن نشر بعض الفيديوهات. كما نتمنى من المشاهدين الجدد الالتحاق معنا بالضغط على الزر الصابوني والجرس لكي يصلكم كل ما هو جديد ومفيد. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا واحد الفيديو عبارة عن إكزيرسيس نيميرو واحد. Monsieur Adami créer son entreprise en 2002 on apporte des éléments suivants. نوع الشخص بيكري واحد الانتربريز جديدة جمع مجموعة ديال لي زابور اللي هما يعني راس المال ديالو هو اللوكال ماتريال دو ترونسبور ماتريال دو بيرو à un montant de 20 000 dirhams espèces dont 12 000 dirhams déposés à la banque. إذا هاد الشخص هذا جمع 100 ألف درهم لوكال، 70 ألف درهم ماتريال دو ترونسبور، واحد الماتريال دو بيرو ديال 10,000 درهم، جمع واحد المبلغ ديال 20,000 درهم، حط في لابونك 12,000 و لو ريست خلاه في لاكيس. هاد 20,000 درهم حط منها 12,000 درهم في لابونك، بقات 8,000 درهم بقات في لاكيس. ووسط هاد لو موا جونفي 2012 مجموعة ديال العمليات هما دو 2002 achat d'un mobilier du bureau، نهار 5 في شهر واحد لاكيزيسيون، 8 واحد achat دو مارشانديز. غادي نشوفو كل اوبيراسيون على حدة. مطلوب منا من هاد التمرين هذا travail à faire analyser dans un tableau les opérations du mois janvier en termes de ressources emploi. هاد لي زوبيراسيون هادو غادي نقسموهم على لي ressources et l'emploi. لي ressources بحال قلنا لي زيليمون اللي يكونوا في الباسيف، l'emploi داكشي درنا بيهم. السؤال الثاني enregistrer chaque opération dans le compte schématique. كل اوبيراسيون غادي نديرو ليها لا كونت سكيماتيك وغادي فيريفيو لو برانسيب دو بارتي دوبل اللي هو التوتال ديال لاكتيف خصو يساوي التوتال ديال الباسيف، ولا التوتال ديال التيبي خصو يساوي التوتال ديال الكريدي في لي كونت سكيماتيك. غنشوفو كل اوبيراسيون. نبداو لوبيراسيون الاولانية. نهار 2/1/2012 achat دو موبيلي دو بيرو، شرينا واحد الموبيلي دو بيرو ب5,000 درهم. كل اوبيراسيون غادي نزيدو منها دو كونت على الاقل او 3. فهاد لوبيراسيون هادي عندنا achat دو موبيلي دو بيرو، الكونت الاولاني هو موبيلي دو بيرو، الكونت الثاني هو لاكيس حيت شريناه باكيس. اش غنقيدو في الديبي اش غادي نقيدو في الكريدي. موبيلي دو بيرو اشا يعني تزاد عندنا غادي نديرو في الديبي 5,000 درهم، ولاكيس هزينا من الفلوس وشرينا الموبيلي هذا يعني وقف لينا لاكيس ب 5,000 درهم. لاكيس غادي تقيد فيه 5,000 درهم في الكريدي. اوبيراسيون الثانية اكيزيسيون d'un mobilier, acquisition d'un micro-ordinateur 15 000 dirhams par chèque bancaire. Les comptes اللي نجبدو هنا هو الميكرو ولا بنك. الميكرو اورديناتور شريناه ديبيتات لينا 15,000 درهم، وغتنقصنا لا بنك حيت نقصنا منها 15,000 درهم وشرينا بها هاد الميكرو اورديناتور. غنمشيو لوبيراسيون الثالثة ديال 8 في شهر واحد achat دو مارشانديز 6,000 درهم، النصف اسبيس يعني بلاكيس والنصف الآخر أكريدي يعني فورنيسور. أشهر المارشانديز كونت 6,1,1,1. دائما إلا عندنا أشهر المارشانديز كنقيدوها في الديبي، غنديرو في الديبي 6,000 درهم، النص ديالها 3,000 درهم لاكيس كريدي و 3,000 درهم فورنيسور الكريدي. فونت دو مارشانديز 9,000 درهم، تولت باغ لا بنك و تولت اسبيس و تولت أكريدي. شرينا السلعة 9,000 درهم، والنص الثلث ديالها هو 3,000 درهم. غادي نديرو فونت دو مارشانديز دائما كتقيد في الكريدي، ندير 9,000 درهم في الكريدي في الكونت تاع فونت دو مارشانديز، يليها 3,000 درهم في الكريدي في لابونك و 3,000 درهم في الكريدي في لاكيس و 3,000 درهم
في الكريدي، عفوا، قلنا فونت دو مارشانديز 3000 درهم في الكريدي، وهاد لي تروا كونت لي بقاو لي هما لا بانك ولا كيسا كليون كامل هما اللي نديرو ليهم في الديبي 3000 درهم 3000 درهم 3000 درهم. ريغلومون دين ديت فورنيسور 2000 درهم باكيس. خلصنا الفورنيسور كان تيتسالنا 2000 درهم باكيس، لا كيتنقصو منو الفلوس غادي تكريديتا ب2000 درهم، وفورنيسور غادي يديبيتا ب2000 درهم. اشا دو مارشانديز باغ شيك بونكي اوبيراسيون ديال 16/1/2012. اشا المارشانديز باغ شيك بونكير، دائما لاشا غادي نديبيتا لينا ب3500 درهم، ولا بونك كيتكريديتا ب3500 درهم. فونت دو مارشانديز ا 6400 درهم، 4000 درهم باغ بانك ولو ريست ا كريدي. فونت دو مارشانديز غادي كريديتا لينا ب 6400 وغادي ديبيتا لينا لا بانك 4000 درهم، والديفيرونس 4000 ديال 6400 و 4000 درهم اللي هو 2000 درهم غادي نحطوه في كليون في الديبي. اونكيسمون ان كريونس، واحد الكليان عطانا واحد المونطو كنا كنتسالف ليه ديال 3250، يعني الكليان غادي اونكيسمون يعني دخلنا لاكيس، غندير في لاكيس 3250 في الديبي، وكليون غيتكريديتا لينا ب 3250. هاد العمل اللي كنديرو دابا هما عبارة عن كل سيماتيك كنديرهم شفويين، من بعد غادي نجي في التصحيح في الأسفل فيرسمون ديسبيس على بنك، فيرسينا في لابنك على مونطون ديال 4000 درهم، يعني لا كيس غادي ينقص لينا ولابنك غادي تزاد، لا كيس غادي يتكريديتا لينا ولابنك غادي ديبيتا لينا 4000 درهم. وهذا هو البرانسيب ديال البارتي دوبل، ديما كيكون الديبي ديال الاكتيف ولا الديبي ديال المونطون ديال الديبي كيساوينا المونطون ديال الكريدي. كونتراكتي ان امبرانت بانكير فيرسي على بانك، خلصنا لا بانك واحد الامبرانت ديال 20000 درهم، 20000 درهم في لا بانك غادي تكريديتا لينا وغادي ديبيتا لينا على الكونت سميتو امبرانت ب20000 درهم. اكيزيسيون ديون فاتور 50000 درهم، النص لا مواتي باغ شيك، اي لو ريست يعني النص الاخر اكريدي، بين قوسين 18 موا، يعني عندنا لونغ تيرم، وهاد لونغ تيرم يعني هو فورنيسور دو موبيليزاسيون. غادي نديرو ماتيريال دو ترونسبور غادي ديبيتا 50000 درهم، غادي تكريديتا لينا لا بانك ب 25000 درهم، وغادي تكريديتا لينا فورنيسور دو موبيليزاسيون ب 25000 درهم. واخر اوبيراسيون اللي هي فونت دو مارشانديز ب 8400، 5400 باغ شيك اي لو ريست باغ لاكيس. دائما فونت دو مارشانديز كتقيد في الكريدي، غادي نقيد في الكريدي 8400 في لو كونت ديال فونت دو مارشانديز، غادي ديبيتا لينا لا بنك 5400. و كليون حيت هنا اكريدي كليون غادي يديبيتا لينا بالفرق ديال 4000 8400 5400 اللي هو 3000 درهم. المهم هاد الحلول اللي عطينا شفهيا غادي نلقاوهم في الطابلو. الكابيتال عندنا فيه 5000 درهم، عفوا الكابيتال عندنا فيه 500000 درهم. منين جاتنا 500000 درهم جمعنا كل هادو، جمعنا ماتيريال ترونسبور لوكال، جمعنا ماتيريال دو بيرو و المونطون ديال 20000 درهم. هذا هو الكابيتال. كابيتال ريسورس اش درنا به؟ شرينا به هاد الباتيمون، ماتيريال ترونسبور، بنك، حطينا الفلوس في لاكيس. لوبيراسيون الثانية كما قلنا لاكيس غادي يتكريديتا، يكون في الريسورس. إلى هما الحلول بالنسبة لكل سيماتيك هما اللي درنا شفهيا.
بإمكانكم ديروا بوز الفيديو وتنقلوهم. كما كتلاحظوا معنا البرانسيب دو لابارتي دوبل كما كتشوفوا راه هو التوتال ديال الديبي شحال كيساوي، التوتال ديال الكريدي شحال كيساوي، التوتال ديبيتور سول ديبيتور راه هو، التوتال سول كريديتور ها هو. إذا هذا كان عبارة عن تمرين بسيط، نتمنى أنكم تكونوا استفدتوا معنا، واللي عنده شي إشكال ولا شي غموض في هاد التمرين هذا يخلي لنا كومونتير، ودائما ما تنسوش من التشجيع ديالكم، وإلى اللقاء في تمرين قادم إن شاء الله.